زي ما انتم شايفين، يعني احنا بنحكي في الشارع زي ما احنا عايشين تركيا في الشوارع. أنا الصحفي صامد وجيه أبو ظريفة، أسكن في قطاع غزة. عمري 32 سنة. اشتغلت في مجال الصحافة عام 2012، لأنه شغفي لمهنة الصحافة ودخول في هذا المجال. عملت كمصور وبروديوسر في قطاع غزة لشبكة NBC الأمريكية. الشوارع وعايزين سامعين صوت القصف في كل مكان، لأنه احنا في منطقة أصبحت إخلاء، ولكن الناس مش عارفة وين تروح، فظلت في مكانها موجودة. كيف حالك يا بابا؟ كل عام وانت بخير؟ افتح الصورة، افتح شوف. هات اشوف. واو. الاسم سمير محمد سليم الوجي. العمر 40 سنة، متزوج، وعدد أفراد الأسرة 6. في كثير كان لما كنت أروح أتقدم لهم، لما يعرفوا إنه أنا صحفي ما يرضوش، لأنه بيقول لك إحنا مش للشخص نفسه، ولكن هذه مهنة خطرة. إن شاء الله يا ربي تخلص الحرب وتنتهي هذه الأزمة على خير يا رب، وهذه الحرب نشوفك على خير. مهنة المتاعب ومهنة المخاطر زي ما بيحكوها. أنا حبيبها وأنا مخلص لإلها. I covered 5 wars in Gaza. From 2008, 12, 14, 21, and 23. Now you have no international journalist in Gaza to cover the war and to cover the story. You can't tell the story like you have someone there seeing in his eyes and telling about what's happening. Samid and Samir, I never met those guys, but we built a relationship. Samir, he was the fun. He was the father for everyone, teaching most of the journalists around him how to film. Samid is a serious person. Even he's younger than Samir, but he's serious because he took that role with the team. He wants to keep the team together and to survive and to keep working. Samid will know what we need, and Samir, he knows how to film what we need. بدأنا فعليا من أول يوم. طبعا أنا توقعت من بداية 7 أكتوبر إنه هاي الحرب حتكون مختلفة بشكل كلي. I was phoning every day. What's the main story? We need this, we need that. It was really difficult because I can't be there. In southern Gaza, multiple witnesses and survivors tell us an Israeli strike in Han Yunis hit a 3-story home. The wounded, more than 50,
were taken to a nearby hospital. These pictures were taken by our crew in Gaza today. A girl is carried in motionless, but she's alive and given air. صباح الخير صامد، كيفك؟ شو أخبارك؟ في إشي خبرني إيش صار في غزة. صباح النور علينا. تمام الحمد لله، احنا امورنا منيحه في الجنوب. هو على اساس بده ينزل هو وسمير من غزه على الوسطى او على خان يونس. اول ما يوصلوا او اول ما يوصل المناطق الامنه اكيد اذا صار عندهم نت او اتصال حيبلغوني وببلغك انا. شغلنا معتمد بالاساس على الانترنت. احنا بنطلع على ابراج عاليه عشان نرفع بعض المواد عن طريق شريحه الكترونيه الايسا. كم ساعة لك بترفع انترنت؟ يمكن حوالي ساعتين. انا فاضي النت كل 10 دقائق. فبتطلع لمكان عالي، فانت مكشوف معرض للخطر، يعني ممكن مثلا الدبابات اللي مقابلك او المحيطه منك. صار اكثر من مره انه احنا تعرضنا لاطلاق نار. Day and night they were responding to our request to do more and more. طيب في عندك أي إشي صور من غزة من امبارح بالليل أو من اليوم؟ كان في استهداف ليلة الأمس لساحة مجمع الشفاء ونتج عنه تقريبا 5 شهداء. تقريبا الدبابات يعني بعيدة عن محيط مجمع الشفاء ما يقارب من كيلو لكيلو ونص من الاتجاه الشمالي والغربي والجنوبي. يعني انا مرة انا وصامد رحنا نغطي في قصف في وسط مدينة خان يونس. خطفوهم وهم قاعدين في الضوء من دون سابق انذار. يعني هذا المشهد انا صورته، كان صامد جوا بحاول ينسق مع احد الشخصيات لعمل مقابلة معهم، فمرتي كانت تنقل انهال المنزل انهال علينا. وين صامد فجأة؟ يعني انا عارف انه صامد جوا. كلهم قعدنا نتكتك يعني. يعني بعد يمكن حوالي 7 دقائق طلع صامد تحت الركام، فطلع حتى في شباب جوا عندنا ضايلين، في شباب عندنا، في مصورين كانوا جوا. لما شفته انبسطت، انه انت تشوف منظر المبنى كامل ينهال على زميلك، على صاحبك، انت طالع انت وياه تنقل المعاناه. صرنا جزء من المعاناه هذه، صرنا جزء من الحياه اللي الناس اللي بتعيشها. عندما بدأ الجيش الإسرائيلي بإلقاء المناشير على بعض المحافظات للإخلاء، اجى لمنطقة اللي أنا أسكن فيها في منطقة خان يونس، اجاها أمر إخلاء. للآولة الأولى ما كنت بدي أطلع. كانت حياتي قبل الحرب، أنا متزوج وعندي ولد وبنت. عندي مريم عمرها 8 سنوات ووجيه 6 سنوات. عملت صحفي لأنه أنا والدي صحفي، تربيت معه على المجال. هذه هي فلسطين، وهذا هو الشعب الفلسطيني، شعبا موحدا لا يفرق بينه. بدأت بتجهيز بيت أنا وزوجتي. طبعا أنا اشتغلت على
فترة سنوات كثيرة عشان أجمع فلوس على أساس أبني هذا البيت وأعمل بيت منيح أقعد فيه أستقر فيه. حياتنا كانت جدا جميلة. نفسي يخلص الحرب. طيب مع ازدياد القصف وازدياد وتيرة الحرب قررت انه انا اطلع عائلتي واطلع زوجتي واولادي من المنطقة خوفا على حياتهم. كان البيت قد دمر وليس لنا يعني في المنطقة سكن. ما في حدا ما نزل. كان قصة الطفل محمد اليازجي، أمه استشهدت في غزة. هذا ميار وهذا تولين وهذا يوسف وهذا زاهر وهذا سوار لما نزح ما قدر، فأجى الطفل هذا شايل إخواته وجاي يعيش في مخيم في رفح. هاي اللي قاعد بعمل لقطة صغيرة رضعت حليب لها من الصبح ما كلتش. كان عنده مسؤولية، لا بيعرف شيء. كثير أنا شفته لهالطفل كيف بروح بتنقل حياته اليومية، طلعتها للعالم. بتفنن في هاي تصوير القصص، بحب لأنه فيها تتبع، فيها حياة. كنا دائما بطلع انا وسمير نصور. كان باغلب الاوقات يكون فيهم شهداء اطفال، اب بودع ابنائه، ام بتودع ابنائها، زوجة تودع زوجها، زوج يودع زوجته. عملنا كصحفيين مش بيغلب على مشاعرنا، لا بالعكس احنا عندنا مشاعر. فكر في ابنائك انه طب انا ممكن اكون يوم مكانه. أكثر إشي كان كنت أنا دايما يعني بتأثر فيه لما أجي أصور أطفال. قول يا رب يا راي، قول يا رب. خليهم يطلعوها. عشر سنين هذا، أقل من 10. يعني بيت آمن فيه كله؟ ما فيش، نايمين وانا رحت لهم على السوق، سبتهم يعني في البيت فرحت على السوق. يعني انا كنت بعض احيان مش عارف اصور هذه ولا ما اصورهاش، لانه انا فعليا مش قادر اصورها. انا فعليا مش قادر، بس في نفس الوقت بدي العالم كله يشوف هذا الطفل. بضغط على حالي اني انا اقدر اصور هذا المشهد عشان العالم كله، لكن انا داخليا منهار. طبيب يا شباب. في الوقت هذا كان من أصعب القرارات اتخذه إنه زوجته وأولادي يغادروا قطاع غزة وأنا أضل في قطاع غزة.
يلا اطلعوا يلا. هذا كله بعد. ايش حابة تحكي لنا يا ام وجيه قبل ما تطلعي؟ برفع صوت وش كمان؟ برفع الوطن. اهم شيء دير بالك مع الوطن. انت دير بالك على حالكم. اهم شيء دير بالك مع حالك. تصفيش كثير. اولاد. تصفيش كثير. تصفيش كثير. ايوه. مش هلاقي الميزانية تبعتنا خلصت. ايوه ان شاء الله انا لما يكون في فرصة مناسبة حاجة اقرب وقت. كيف ورجع خلص. احنا وصلنا مصر. وصلت مصر بابا. بابا احنا وصلنا مصر. يعني لسه شوي. سمير طلع لي هاي نقلها. طلع لي هاي. بابا طلع لي هاي. آخر مرة شفتهم فيها يوم سفرهم. انت تضل معي ولا تروح مع ماما مصر؟ خلاص اكيد؟ احكي لعمو سمير تضل. سمير ضلني هين. وين؟ معك. مع مين؟ معك. مع مين؟ مع سمير وبابا. When he leave us for 1 hour or 2 hours, I feel that something robbed of my heart. Now I'm leaving him. I don't know really when I can see him again. قررت البقاء في غزة لأنه كان واجب علي ومفروض علي بالأصح الواجب الأخلاقي. لا تقول له ماما خلاص. قول له ماما خلاص. والله خلاص. خلاص. Now, more deadly strikes on Gaza today, hitting tents at one of the few hospitals still standing. Targets in the north, in the middle, and in the southern part of the Gaza Strip. Some of those bodies are still trapped under the rubble. كنا نشتغل على مدار الساعة، كنا بالليل مرات ما ننام. Our camera crew was there before 4 a.m. as hundreds of people came to the Gaza coast, waiting desperately for the delivery of food. Israel has paused all humanitarian aid entering Gaza today. Israel's government saying they had blocked the aid earlier because Hamas was stealing it. صورنا نزوح، دمار مستشفيات، أيضا مدارس. صورنا انسحابات للجيش، دمار. This is all part of this increased military pressure that the Israelis are putting on Hamas. كان مرات ينطلب منا أشياء، كان ممكن ينطلب منا تحديثات. Masked Hamas fighters handed 4 black-clad coffins over to the Red Cross. Israel says there's a vast network of tunnels concealed beneath civilian areas. Israel and the U.S. have warned Hamas is using civilians as human shields. Our crew in Rafah kept rolling. As the Israeli military advanced, he films as wounded children stream out. This is what it looks like from the inside of the most dangerous city now in the Gaza Strip. أصبحت غزة للأسف الفترة الأخيرة إنه فيها أشكال الموت متعددة. غزة أصبحت مقبرة للناس.
هذه المناظر كلها يعني صعبة كثير. ما في موقف لحاله انه الواحد يتذكر موقف. كل يوم اليوم اللي بشوف فيه الموقف بتأثر فيه. The last 2 years, they were sending to us material every day, every day, every day. It's video coming to me, but they saw that in their eyes. They smelled the blood. They saw the bodies. They hear the scream more than I hear it. They saw maybe other pictures that they didn't film for me, and this has affected them. It changed their personality, everything. أنا بعيش هنا مع كوكبة من الصحفيين الموجودين داخل مخيم احنا مسمينه المخيم الصحفي اللي موجود على سور مجمع ناصر. قبل الحرب أنا كانت حياتي يعني حلوة. أنا صاري بساند البوجي رسمت هاي الرسمة عشان بابا الصحفي والدلع. مقارنة غزة كانت جنة. كنت بحب مثلا أصور الحياة اليومية للناس، كيف بتقضي أيامها. دايما بحب اتذكرها. هلا بتصير تتذكرها لانه كيف كانت وكيف صارت. هذه يعني مقارنة بالحروب السابقة ايش ممكن تتسمى شيء اكبر من الحرب. احنا عشنا مراحل سيئة جدا، بس مش انا وسمير وزملائي في NBC، لا انا وزملائي حتى في العمل الصحفيين كلهم كانوا بعاد عن عائلاتهم، بعاد عن بيوتهم، بعاد عن اسرهم، وساكنين في خيام جنب مستشفى او في خيمة جنبنا. كلنا صرنا اخوة. حمص هاي شايف برنو حتى واحنا بنعمل اكل برنو في الشغل برنو قاعدين. الو السلام عليكم. الله لا يحييك. لا يغير. كيف الظروف عايشة تحت في الخيمة يا توفيق؟ والله الظروف كثير مأساوية. طه صغر ف عرض طه والله. يعني كل القصة تتمحور حول السلطة. كنا دائما نقعد مع بعض نضحك، حتى في اوقات كنا حد يكون يدخل في اكتئاب. سمير ايش تسوي؟ معاناة الصحفيين وقت الحرب. نسل ونشر وعاش حياة عزوبية حاج بعد المدام، وضع تعيس ويرثى له وحالته حزينة وميؤوس منها، وهي هدول في الله كمان ساعة ينسرقن كمان ساعة. شو الكاتب الثاني؟
هدول متعاونين، انت كنت كل يوم تتعامل معاهم، كل يوم تتصور معاهم، كل يوم تكلمهم. بنشوف بعض اكثر ما بنشوف اهلنا. ليش بتصيحي؟ نانا ليش بتصيحي؟ حبيبتي يا بابا حبيبتي. ان شاء الله يا بابا، ان شاء الله نتجمع قريب ان شاء الله يا بابا. هانت يا بابا، ما تصيحيش حبيبتي. ايش اجيب لك معي لما اجي؟ حبيبتي. هم عايشين الان في مصر. انا كنت كثير مطمن ومبسوط انهم يقدروا انه في جزء من عائلتي يكمل مسيرتي حتى لو انا مت. طبعا احنا بننام مع بعض هنا. طه هين، انا في النص، سامي هنا، صامد هين. صمد، اول يوم في الهدنه ايش بدك تسوي؟ بدنا نطلع نصور ونشتغل. مش كمان بس بدي اكلم امي وابشرها واطمنها. بدي ارجع على بيتي وزور قبور المقربين لي. نعم. ما تنتهي لما تنتهي الحرب. عندي شغل مش فاضي ومدور. انا اول حاجه بلبس وظبط حالي، بعدين بدي اروح على رفح اصور واشوف دارنا واسلم على الحبايب وعلى الاهل. بس كثير هيك يا معاذ، كل حاجه نفسي فيها بدي اعملها. ولا حاجه بدي اسويها ولا حاجه. عميت في الضوء. يا عم بتتهابل انت. في عيد ميلاد سمير، يوسف راح تدور في كل المدينة عشان يوفر لنا قالب كيك. هو عرفني انه انا مريض سكر، فبحتاج بعض قطع من الحلو اللي انا اعوض فيه السكر اللي بروح. بقول لي انا جايب لك مفاجأة. يلا يا سامي روح معهم. كم كاميرا نصور؟ يعني كنت انا وياه دائما نمزح مع بعض، بنضحك مع بعض. احنا بتربطنا علاقتنا كثير جيدة الحمد لله بيناتنا وبين بعض. السابع من ابريل لعام 2025 كان اصعب يوم في حياتي. صحينا على صوت انفجار قوي، كان في هجوم على الخيمة المقابلة لخيمتنا، خيمة صحفيين، خيمة من خيم زملائي. جاءت على خيمتنا اللي هي كانت ممزقة، كانت فيها شظايا في كل مكان. كان سامر يصرخ إيهاب يوسف إيهاب يوسف. طبيب اللي كان في العناية المركزة غطى على وجه يوسف، حكى لنا انه استشهد. انا في هاي اللحظة ما قدرت اتمالك نفسي. يوسف ما كانش بس زميلنا، كان هو الفاكهة. يوسف كان صاحبي قبل ما يكون زميلي، كنا بشكل دائم قبل بعض. لما بدأت الحرب ما بده يتركنا، كان دائما يخاف علي.
كان المفترض مثلا إنه إحنا نصور جنازة شهيد، بس أنا حملتني عشا. كان هذا مصاب في العناية، ممكن نفقد أي حدا في أي وقت. ما عرفت إيش أسوي ساعتها فعلا. صباح الخير يا عزيزي يا صامد، كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله أنتم بخير، هذا أهم إشي. حياتك احكي معي، بدي أطمئن عليك. صامد عزيزي كيفك؟ اتصلت فيك أطمئن عليك كمان مرة. يعني بندم أنا مرات إنه ما خليناك تطلع من أول وتكون مع أولادك وتكون مع مرتك. والله يعني كانت يمكن بحمل حالي الذنب بهذا الإشي أنا كمان يعني، وبعرف إنك كان بينك وبين الموت شحطة زي ما بقولوا. إن شاء الله بتمشي وبتعدي يا نواس، بتعدي إن شاء الله. ما تندم على شيء، وأنا ما ندمت إني ما طلعت من غزة، ولا بالعكس أنا هاي بحس واجب علي إنه أنا كصحفي إنه أنقل هاي الرسالة من غزة والصورة. At Gaza's Nasser Hospital, doctors are struggling to keep 4-month-old Zainab alive. She suffers from a condition that means she needs special baby formula. Foreign doctors saying any formula they bring with them is confiscated by Israeli authorities. Have you seen any cases like that? Like in your other trips? No. Not where I work. He's asking me, how do you feel when you see something like that? First, as a mother, it breaks your heart. But also as a human, we cannot bear to see something like this. يلا يابا يلا يابا، مش نلحق المايه قبل ما تخلص. اجري. يا إما مواصلة العمل، تكملة العمل، يا إما إنه أنت تقعد وكمان حتموت. والله بدها يومين تخلص. بكره بتخلص. السنتين هذه اللي شفناها عن 50 سنة. احنا اشكالنا تغيرت، احنا كانت عندنا قوة، كانت عندنا يعني كانت في شغلات كنا نعملها مش موجودة. كنا حتى لما يلعب الأولاد هذا الهزار وهذا بالقلب بخافوا من الفيلم لما يصير قصف. بخافوا من صوت القصف ومن صوت الصواريخ وبخافوا من الزنانات هذه. ايش مالهم؟ بدها رز I was asking them to do a story about starvation. I spoke with Samir and I noticed something strange in his voice. I said, what's going on with you? I'm joking with him always. He said, Lawahiz, I didn't eat from 3 days. I'm really exhausted and tired. And it was the first shock with me to hear from Samir that they didn't eat and they can't find food. عشان الواحد يقدر ايش يجيد حاله. شو خبز، شو طحين الشكل يستبدلوا كنت بسكوت سلطة. طبعا هذا مش موجود لأن كان يعني عندي كنت. يسعد صباحك أستاذ لواحظ، كيف حالك؟ إن شاء الله بخير. الجوع يعني نحكيها بكل مصداقية صار يعني مش المجاعة طالت الكل حتى إحنا. What happened that recently Samir collapsed. This is the moment I was saying they have to go out.
شبكه ام بي سي بالخطوره علينا، انه صارت الناس فعلا تموت من الجوع. مات يوسف وإيهاب مختر، صوروا معنا وحكوا لنا انهم هم راح يعملوا لنا اجراءات والاجلاء من غزه. مرحبا يسعد مساك يا نواس، كيف حالك؟ ايش اخباركم؟ ان شاء الله صار اشي جديد بخصوص السفر، حكيتوا مع حدا؟ اتصلتوا مع حدا؟ الوضع عندنا سيء كثير، طمنينا. I was giving them hope all the time. Even inside me, I didn't believe, to be honest with you. This is very difficult time to get people out of Gaza. هاي المشكلة احنا بالعكس. فيش مش راضي يجوا ولا شيء؟ ولا شيء غريبة. جولاتنا اصلا كمان فاصلة، مش عارف انا كيف. هاي بعثت لي رسالة. هذا أهم شيء، بس دائما طمنوني بحياتكم يعني. أنا الآن بدبي بخصوص هذا الموضوع، هم على أساس إني أتغادر المنطقة، إن شاء الله أقدر أجيب هذه الرسالة معي. Suddenly it came to us by the Israelis that we will not allow Samid and Samir to leave the area. And it was very weird. Why? Then I have to call them and to tell them the bad news. It was just silent. I couldn't see them, of course. I don't know what's happening. I couldn't see their faces. Samid, say something. Samir, say something. What do you think? He said, I thought I have hope and you gave me hope. I don't have hope anymore. I'm going to die in Gaza. بعد تقريبا بيوم اتصلت فينا لواحظ، كنت جاهز. هي اول ما اتصلت فيي بتقول لي سامي انت ايش قلت لي؟ قلت لي انك انت بدك تموت في غزه. قلت لها صحيح. قالت لي انا مش حخليك تموت في غزه، انت وصامد اجاكوا قبول. You will not believe the happiness. He said, Habibti, my darling, what an amazing news. You know, different note, different spirit. As if someone living without a soul and suddenly you brought a soul from outside and you put it in their bodies. This is how I felt. طيب يعني بهذه المناسبة السعيدة يعني أنا جايب لك أحلى هدية. الهدية إنه تمت الموافقة، غدا حنسافر إن شاء الله عندكم إن شاء الله. عن جد؟ والله. على طول؟ إن شاء الله. أحلى هدية في العالم. نحضر عيد ميلاد سعادة إيش بصيروا؟ تكوني معي في البيت ونقعد مع بعض بالفرح. حبيبتي حبيبتي دموعي جاري والله يا بابا، حبيبتي يا بابا. حنترك ورانا ناس أعزاء. طبعا الشعور صعب وحلو بنفس الوقت إنه إحنا حنغادر، وإن شاء الله ربنا يسهل الأمور وبنمشي وبنطلع على خير إن شاء الله. ولا قدر الله إنه
فشل عملية إجلانا، فهذا كان حيكون إشي محبط، لأن فشل معناته إنه إحنا متنا. المشكلة طبعا المسافة هاي، لأنه أنا من مدينة رفح، لكن للأسف ما عرفتش المدينة. أنا وين بالضبط؟ أنا طريق رفح حافظها، وين المباني؟ وين الشوارع؟ وين المعبر؟ حجم الدمار كبير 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 يعني. للأسف أنا ماشي في سكة لكن كلها إيش؟ دمار، ما فيش ولا حدا. طلوعنا من غزة كان رحلة موت. شو صار؟ أطلقوا الرصاص عليهم اليوم، ما طلعوش. عمين؟ على الباص تبع الشباب. هينا بنشوف إشي تاني هلا. لو هتفش أي مواصلات خاصة بتوصل كرم. وجيه بعرف فيش أي سيارات خاصة، بس أنا بقول لك هذا عن التنسيق. شوفوا سيارة لل8 بتعطوني الاسم والهوية على السريع تصرف. بروح أشرب قهوة. يا ولكن للأسف بعد ما رجعنا حطمنا. والآن احنا بحاول هنا ادبر الباص، يعملوا لي تنسيق للباص، بس كيف ممكن تطلع معي سيارة صليب او اوتش او يوان او ايش؟ بدون صليب عادي فيش مشكلة. ايش قال؟ خلص ايش قال؟ يلا بدنا نتوكل على الله. ايه؟ بدنا نطلع من سوريا، بقول لك اطلعوا، اذا ما طلعتوش مش حتطلع. يا الله قلبي وقف. انا غيرنا البلوز ونشوف حجتهم. حلو عنك. ان شاء الله جعله الله يكون الله خير. مع السلامة جاي. شوف السيارة والعطل ايش اللي فيها المشكلة، لأنه احنا واقفين في نص الشارع في منطقة خطر. ايش معه كل شوي بيروح؟ صلح الباص لقيت؟ الحين الشلة رحمة ربنا هذه. طبعا هو خطر التصوير في المنطقة، خطر التصوير، فلهيك مش قادرين نصور براحتنا خارج الباص. واحد حبيبي صامت، شوف ربنا كبير. هي السفير الصربي رتب الباص. يلا تلت ساعة بكون عندكم يا أخي. أول شيء ثقتنا بالله أولا، ثانيا في السفير الصربي. وإن شاء الله دقائق يعني بيقدروا يدبروا لنا بديل ونغادر من المنطقة الخطيرة هاي.
مبروك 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 الحمد لله الحمد لله. تعال تعال أمانك أمانك. عادي. What are you feeling as you will see them for the first time, I think, face to face? Correct. I really don't know. I'm tired even to think, but I spoke with Samir. He asked me, can I hug you when I would see you? And it was very nice to hear that. Hey Samir, Samir sent me something. جمال الطبيعة اللي أنا شايفه استنى باللحظة اللي أنا بشوفك فيها ايوه اسمع؟ الو الو انا شايفك. هينا برجع لورا. هينا هينا شوفك. هينا هاي سمير. بقدر اطلع؟ اطلع لهون شوي بسرعة انا مسؤوليتي. سمير زي ما بيحكوا احنا عندنا في غزة فيش فرحة بتكمل، فيش نهائيا فيش فرحة بتكمل. يعني كل فرحة لازم يكون فيها منقوص شيء. تعال انت ولا غير اليوم معبور. احنا حنرجع تاني على غزة ولك يسعد ربي اللي خلق ايديك ونغطي أحداث اللي بتصير في غزة، وإن شاء الله نغطي الأمل والحياة. أنا طلعنا من غزة بس لسه روحنا موجودة.
We thank you for watching, and remember, stay updated on breaking news and top stories on the NBC News app or watch live on our YouTube channel.